ويلا واحد ليا، حط ليا صاحبي البرا قويه، يلا بين لي راس الحمار. مشينا فيها، مشينا فيها، مشينا فيها. اش كدير هنا انت يا ولد المعمش؟ سميتك نور الدين. عندنا طيارة فيها 50 باليزه ولحنا وحده، شحال بقى؟ 49. كيفاش ندخلوا فيل في الثلاجة في ثلاث خطوات؟ نفتحوا الثلاجه، ندخلوا الفيل، نسدوا الثلاجه. كيفاش ندخلوا زرافة فيها اربع خطوات؟ نفتحوا الثلاجه، نخرجوا الفيل، ندخلوا الزرافه، نسدوا الثلاجه. السبع دار حفله، شكون جا ليها؟ جميع الحيوانات جات ما عاد الزرافه لانها باقا في الثلاجه، والسلحفاه ما غتجي توصل حتى تسالي الحفله. واحد المراة بغات تقطع الواد وخايفة من التمساح، شنو دير؟ غتقطع التمساح، راه في الحفلة عند السبع. المراة ماتت في الواد، علاش ماتت؟ جا الاجل ديالها. غلطتي، طاحت على الباليزه اللي لحنا من الطياره، ما غاديش تقبل معانا. سخونه يغرق لهم الشحال. راه غير كنبقى ساكت انايا، ما كنقدرش. على عيني نحس.